بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم لا بات فيتي تاع سانتور. بات فيتي اللي نديرها انا سوفون. عندنا 500 غرام تاع لا فارين تاميزي رطل، عندنا 3 كويار سوب تاع الزيت، عندنا 1 كويار سوب خل فيناغر دو بريفيرونس يكون بلون، عندنا 10 غرام دو سال، عندنا لا مارغارين دو فيتاج، عندنا 330 غرام، وعندنا الماء 250 غرام دو. حنا الماء نقدروا نزيدو شويه على حسب الفرينه، كاين فرينه اللي تشرب وكاين فرينه اللي ما تشربش. نحط لو سال، نحط الخل اللي قلنا 1 كويار سوب، ولي 3 كويار لويل، ونحط الماء، نخلط كلش على فوا. فوالا نخلط. خصني شويه ما نزيدلها شويه برك. فوالا نضمها تجيني بات خفيفه شويه. هنا واش ندير؟ نعجنها نردها بات ليس. انا هذه هي لا بات فيتي اللي نديرها انا، ونقول لكم ناجحه 100%. ياكلوها بزاف الناس عندي وتعجبهم. فوالا كي نحسها تبدا تطرطق شويه. فوالا نخليها تريح ماكسيموم 20 مينوت. ولا مارغارين دو فيتاج اللي قلنا 330 لازم نخدموها. هاد لا مارغارين لازم نطريوها، نحطها بدون بابي كويسون ونحلها بالحلاله. هاد ليطاب لازم ديروها، وكا ما ديروهاش ما تنجح لكمش لا بات فيتي. بينا ليكم كي خديتها جازو ان دوميور، خليتها تريح. دوك نخدمو الفيتاج تاعنا. شوفوا تولي ليس لاباط وخفيفه. ندير شويه لا فارين سور لو بلان دو ترافاي. شوفوا كيفاش ندير. نحل هكذا، نخلي او ميليو العجينه بزاف، نرقق في لي كوتي. فوالا شفتو او ميليو خليت العجينه. نحط الزبده تاعنا تاع الفيتاج اللي خدمناها بيان، ولات طريه. شوفوها ولات بزاف طريه. نحطوها هنايا او ميليو، نغلقوا عليها البروميي، ومن بعد اللي يقابلوا دوزيام، troisième,
فوالا كاتريام. ندير توجور لا فارين. انا واش ندير، نحبط شويه. نحلها. دوك تشوفوا لي طابه. نبداو بروميي تور، نطويو ونسوديوه. هنا لازم زيرو. فوالا هذا بروميي تور. نزير في لي كوان. ونحلها. انا توجور لا بات فيتي تاعي نحلها في كاع لي سونس. توجور ما تحليهاش رقيقه. هنا نخدمو دوزيام تور. شتو انا ما نريحش باسكو خديتها طون دو روبو نص ساعه مليحه تجيني سهله من بعدا. نزير لي كوان. كي تشوفوا هذه شو الزبده خرجت من العجينه، ديرها شويه فرينه برك. هنا نروح ندير troisième tour. توجور هنا نغلقوها بيان. قلنا troisième tour. توجور نزيرو من لي كوتي باش نحلوها. انا كي ما تبانلكمش لا مارغارين تعرفوا بلي دخلت بيان في لاباط. اش قلت لكم خدموها، لازم تخدم لا مارغارين. هذا لو كاتريام كاتريام تور.
فوالا نلقو لو 5e tour. هنا شوفوا لازم تريح. هنا نزيد نخلي لها نص ساعه. فوالا ابخي ما خليناها ان دومي اور ريحت. دوك نحلو لاباط فيتي تاعنا تاع 5 tour. خلاص لو فيتاج تاعنا يلي في. دوك نوريكم ان شاء الله. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معاكم لا بات فيتي تاع لي 5 tour. شوفوا الفيتاج باش نوريلكم. جيسبر يبان لكم الضو شويه. فوالا شفتوا ديجا معايا لا بات فيتي بات سيمي فيتي. قلت لكم تاع لي فون دو تارت تاع لي ميلفاي. هذه لي 5 tour تقدروا ديروا بها لي سالي لي سكري اللي تحبوا. ان شاء الله تبعتوني ايتاب باغ ايتاب وديروها وتنجحوا فيها. وكم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا الجيم. يلحقكم جديد. على بروشان.